أسبابها وعلاجها تمت استضافة مباشر. الدكتور أشرف أبو السعود بالنسبة للعارفين هو غني عن التعريف، بالنسبة للمتابعين لمحاضراته وأمسياته. لك الكلمة دكتور أشرف، تفضل. شكرا على التقديم الجميل. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ مع هاخد بشكل مباشر عشان الوقت تسمحوا لي، يعني الوقت محدود شوية. أنا صوتي واصل ولا لا؟ طيب هبدأ بس يعني الوقت محدود شوية، ولكن هو الكتاب مجموعة من القصص الأدبية، كتاب شوكولاتة بالحليب، هو عبارة عن مجموعة من القصص الأدبية. الكتاب زي ما احنا شايفين انه صغير، لكن الحقيقة مليان بمجموعة من القصص، 14 قصة كلها صراعات وفيها عقد وفيها حاجات كده. يعني احنا بنقول دايما انه يعني هتناول حلقة البعد النفسي لبعض القصص دي. حنان لما ادتني الكتاب، حنان انسانة زميلة وعزيزة وصديقة نتبادل الرأي في كتير من الأمور، لما ادتني الكتاب أمنتني على حاجة. قالت لي رأيك في الكتاب ده هتوقف عليه، يا إما هكمل كتابة يا إما هقف عن الكتاب. فقلت لها اديني فرصة بس أقرأ الكتاب، وقرأت الكتاب. حنان إنسانة مبدعة، وقلت لها لا ما تحرمناش من الإبداع ده ولازم تكمل. الكتاب بيتناول مجموعة من القصص، احنا بس عشان بس ايه نكون وما نقولش بقى، لأن هتناول البعد النفسي، والبعد النفسي هنا داخل فيه حاجات خاصة يعني نماذج هنعرضها خاصة باللا شعور وكده، بس أنا بس عايز أدي حاجة لصعوبة المهمة الملقاة عليا. هو إحنا بادئ زي بدء، ما بتكلمش فرويد أصلا بقى في مسبلة التاريخ، ولكن الراجل أضاف حاجة اسمها العقل الباطن واسمها اللا شعور. دي حاجة بتستخدم دلوقتي في العلاج النفسي وكده، العقل الباطن بنستخدمه واللا شعور بنستخدمه. لكن هي المسألة مسألة إن الراجل قال إيه؟ قال قضيت 30 سنة من عمري ولم أفهم ماذا تريد المرأة. فهنا هي دي المشكلة. فإحنا بنقول له أنت ما قدرتش تفهم المرأة لأنك أنت وقفت عند نقطة محددة اللي هي حتة الغرائز، ولكن هو وجود المرأة بيأتي من حاجة، وإحنا قلناها قبل كده في المحاضرة بتاعت مهارات تجمل الطلاق. وجود المرأة بيأتي من عواطفها الشديدة وتقلباتها. المرأة بتغير هرمونات على طول، فحتة التقلب دي اللي بيعجز الراجل على إنه يفهمها. فالراجل لو فهمها هيقدر يفهمها مع المرأة كويس. نيجي نقف عند مجموعة من القصص ديت. أنا بس واقف قدام القصص لأن في نقطة بتخالف. أنا ما بتكلمش بمنطق، أنا بتكلم بالمنظور السيكولوجي، يعني بتكلم منظور السيكولوجي. هنا في القصة الأولانية اللي هي خاصة بموت الأب وكده، إن الفتاة بطلة القصة حزنت على موت الأب، لكن لدرجة إن هي وقفت قدام الأب وهو متوفي، وقفت قدام الجثة ببرود وبقسوة وفقا لتعبير الأستاذة حنان يعني كده، وإنها هي رافضة إزاي إن الموت وكده يخطف مننا الناس اللي إحنا بنحبهم. لكن هنا المسألة مسألة إنه إحنا بنقول إن في موقف سيكولوجي زي ده لما بيتوفى إنسان عزيز علينا، إحنا ممكن ما نقدرش نقابل موقف ببرود. لما يكون في إنسان عزيز علينا بيتوفى والموت خطفه مننا، ما بنقفش قدامه بقسوة ولا بنقف قدامه ببرود أبداً. لأن إذا كان الأب هو أقرب واحد لينا، دي النقطة النفسية اللي أنا أخدتها على القصة. إحنا ممكن بعد كده نفكر الأسئلة الفلسفية اللي هنسألها بعد كده، إن ليه الموت وليه الكلام ده كله. لكن هي المسألة مسألة إن حد عزيز علينا بيتوفى، بنقف قدامه، بالذات إن حنان قايلة في القصة إن هم كانوا متوقعين موته، إنه كان مصاب بالمرض ومتوقعين موته. طب إنسان متوقع موت إنسان، المفروض هو إنسان عزيز عليه، ما بنقفش قدامه بقسوة أو ببرود. دي بس نقطة نفسية لا تتسق مع الطبيعة البشرية أو الطبيعة الإنسانية. لو رجعنا في الذاكرة بتاعتنا كده، أي حد بيموت عزيز علينا هل بنقف قدامه بقسوة أو ببرود أو كده؟ لا، ما بيحصلش. هي قالت الموت فراق، الموت ليس إلا فراق. إحنا بنضيف عليها، إحنا في حياتنا بيحصل لنا فراق كتير قوي، بننتقل من مرحلة لمرحلة، بنفارق صداقتنا وحبايبنا والكلام ده كله، لكن بنضيف عليها الموت ليس فراق ولكنه فراق أبدي. القصة الثانية اللي هي بعنوان قوة المساء، هي بتتكلم فيها عن حاجة يعني عن أحلام اليقظة. أحلام اليقظة لولاها لم تلأت العيادات النفسية المرضى من كل صنف.
فاحنا نرد على المنطق ده اللي هي قايلاه. هي قوة المساء بتعبر عن فتاة هجرها جوزها وترك لها 4 بنات تربيهم وكده، وهي بتلجأ بتعيش كل ليلة مع رجل آخر في حياتها يشبه ذاك الرجل الذي أحبها. يعني القصة هنا معناها إن واحدة عايشة في أحلام اليقظة وادت المبرر لأحلام اليقظة ديت على إن هي منجا لأن الفرد ما يخشش العيادة النفسية. إن جوزها جوز السيدة دي بيعملها إجلال وتقديس وكده، ودي مشكلة، هي ليها احتياجات فبتلجأ لإيه؟ بتلجأ لأحلام اليقظة، يعني بتشبع غرائزها الجنسية عن طريق اللجوء لأحلام اليقظة. فإحنا بنقول من الناحية النفسية إحنا بنعقد الأمور ليه؟ ست متجوزة وجوزها بيعملها بطريقة هي مش عايزاها، ما تصرف. ليه بنلف وندور؟ أنا بتكلم هنا ما بقولش حاجات شخصية، أنا بتكلم عن الحدث النفسي، لازم نفهم هذا. بتكلم عن الحدث النفسي وبتكلم عن حاجات خاصة بحياتنا العادية. ياما أزواج وزوجات اتطلقوا بسبب إن المرأة تقول أكسف أقول، بسبب الراجل يقول لا أنا ما بطلبش. أنتوا زوجين ما تتكلموا مع بعض بصراحة، بدل ما تلجأ لأحلام يقظة وتلجأ لصراعات نفسية وجوزها ويتعامل بطريقة غير راضية بيها. ودي مشاكل كتير ناس في البيوت إن هم ما بيصرحوش بعض. يعني ليه ما بقاش في صراحة؟ لكن هي النقطة بتاعت أحلام اليقظة، إن هي لولا أحلام اليقظة بتبقى كانت العيادات النفسية امتلأت بالمرضى النفسيين. إحنا بنقول المقولة ديت غلط لسبب بسيط. لأن الإسراف في أحلام اليقظة إجهاد ذهني وإجهاد عقلي. بيبعد الإنسان عن الواقع. فهنا المسألة مسألة إن كتير جدا بيوصلوا المستشفيات العقلية مش بسبب الإفراط في أحلام اليقظة. بسبب الإفراط في أحلام اليقظة. ولكن من جانب آخر، من جانب نفسي آخر، من ناحية ثانية أحلام اليقظة ليها دور. لازم كل واحد فينا يبقى ليه حلم يقظة، لازم. لكن احنا بنقول افراط فيها هي بتقضي كل ليلة في أحلام اليقظة، فدي مشكلة. فاللي احنا بنقوله إنه في العلاقات الزوجية أو العلاقات القريبة قوي ناخد الأمور ببساطة. تصارحوا. يعني تصارحوا بلطف، مش لازم تصارحوا بعنف. هنا بنقول حاجة مهمة، إنه في حاجة اسمها إن كل إنسان مننا ليه مفتاح لشخصيته. كل واحد ليه مفتاح لشخصيته. يعني إيه كل إنسان ليه مفتاح لشخصيته؟ يعني تعرف يعني لو أنت بتفهم الناس كويس تعرف تدخل له منين. تعرف تدخل. واضح إن الست ديت اللي في القصة فاهمة جوزها كويس قوي. ورافضة الطريقة اللي بيعملها بيها. طب أنهي الأريح لها؟ تلجأ لأحلام اليقظة ولا تصرف؟ طبعا هو يعني كخيال أديبة في كم من الصراع جامد جدا، بس احنا بنقول ما نعقدش العلاقات ونخلي العلاقات بسيطه. بتيجي بعد كده قصه فتاه ساقطه. هي راحت تقضي ليله عند صديق ليها وكده، وبعد كده بعد ما قضت الليله وهو استمتع بيها ما ادالهاش فلوس. فبتقول انا اتعلمت ليه بيسموها مهنه الدعاره ما بيسموهاش ليه تجاره، على اساس ان المراه يعني ده جسدها تسجل بيه زي ما هي عايزه. ده كلام بطلة القصة، لكن هي المسألة مسألة إنه فبتقول إن هي من هنا من الوقت ده اتعلمت حاجة، إن قبل ما تدخل في علاقة جنسية مع رجل تؤيده الأول على الفلوس. فهنا طبعا هنا المسألة بتقول ليه يعني ليه السقوط؟ ليه لما الراجل بيعمل كده بيبقى سقط والمرأة هي اللي بتبقى سقط؟ احنا بنقول بالنسبة للأجيال السماوية والكلام ده كله ما فرقش بين الرجل والمرأة في الثواب وفي العقاب. الشر بيحق عليه بطريقة واحدة والخير بيتسوى عليه بطريقة واحدة. السقوط هو سقوط سواء كان بالنسبه للرجل او بالنسبه للمراه. القصه اللي بعد كده فن اللعب على الحبال، وهي قصه لانسانه بتفتخر بانها زي ما بتلعب على الحبال بتلعب على الرجال. فهنا هي الفتاه هنا النتيجه لانها مرت بصدمه فقررت انها تنتقم من كل الرجال. فبتقول ان هي بتستمتع بفن اللعب على الحبال زي ما بتستمتع بفن اللعب على الرجال. فهنا طبعا بتعتبر نفسها يعني فأرة مصيدة وانها بتنتقم من الرجال باللعب على الرجال. وهي بتيجي برضه في استكمال القصص بتاعتها بتسال البطله بتاعت القصه بتسال ماذا استفدت من الانتقام؟ هو احنا بس نفهم حاجه في سيكولوجيه الانتقام. ومتكلمه عن الصقر الصعيدي في القصه والكلام ده كله. احنا بس نستفاد حاجه من الانتقام. الانسان لو عاش حياته كلها عشان ينتقم هو في الاول وفي الاخر بيدمر نفسه. يعني في الاول وفي الاخر ما بنقولش اسأل لنفسك اوكي، ولكن اللي احنا بنقوله اللي انا شايفه من القصص هنا من بعض القصص هنا
بعض قصص البطلات هنا ان البطله مرت بتجربه مؤلمه، بطله القصه مرت بتجربه مؤلمه فبتقرر انها تنتقم من جنس الرجال. فهنا المساله مساله انه ده غلط. هنا في حاجه عندنا في علم النفس اسمها الشلل النفسي او الجمود النفسي. الجمود النفسي يعني ايه؟ معناه الجمود النفسي معناه ان فرد بيمر بحدث مؤلم او بحادثه مؤلمه يفضل واقف عليه طول عمره. خلاص مش قادر يغير تفكيره، هو اتصدم من الشخص ده فبيعمل تعليل خاطئ ينتقم كل الاخرين. بعض النساء بتسلك هذا السلوك وبعض الرجال بيسلكوا هذا السلوك. فاحنا بنقول هنا ان الشلل النفسي ده يبقى فيه مرونه في التفكير. هو الانسان بيحصل له جمود نفسي ليه؟ لانه مش مستوعب الصدمه، لان تفكيره مش راحل فبيقرر الانتقام. لكن انا لما نيجي نبص من الناحيه النفسيه الثانيه ونشوف الغرب نفسه بيقول ايه وكده، ان انت علشان تعيش سعيد نفسيا اكبر فضيله هي التسامح. يعني احنا ما نكونش مثاليين، اللي اذاك يأذيه خلاص، اللي اذاك يأذيه، لكن ما تقفش عنده. ده انت لما تحصل انك انت توقف عمرك كله عليه، ده خسرك خساره انت لا يمكن تعوضها. اللي هي ايه الخساره؟ انك انت وقفت عند الشخص ده وتنتقم من كل الرجال. فاي سعاده انت هتبنيها بعد كده نصيب مفيش. احنا بنخطط هنا منطق البطلات اللي موجوده في القصه. بنيجي بعد كده هنا عندنا في قصه بعنوان سكتة قلبية، وهنا في بطلة القصة اسمها سمارة زي اسم الفيلم الجميل. ده قصة إنسانة مشهورة وبتحب الشهرة وكده، ولما كبرت في السن الجمهور طلب منها إنها تعتزل، فبعد ما قرأت الخبر ده جالها سكتة قلبية. إحنا بنقول حاجة نفسية مهمة جدا. إن الإنسان يعني هنا البطلة في القصة دي إنسانة مشهورة وكبرت في السن وعملت حفلة والجمهور طلب منها انها تعتزل، فهي جالها سكتة قلبية. احنا بنتكلم هنا، انا بالمنطق اللي انا بتكلم بيه هنا في علم النفس انا عايز انطباع الحته العاديه عشان نستفيد، لان دي كلها تجارب حياتيه. حنان ميزتها حاجه انها لما بتكتب احساسها اللي جوه بيطلع، وبتعيش الحدث زي ما هو، بتتصوره وتتخيله وتكتب عنه. هنا لما نيجي نبص للسكتة القلبية دي، ده معناه ايه؟ معناه احنا نتعلم يعني لا تستمد كيانك الانساني من شهرة ولا من كرسي. احنا لما كنا بندي محاضرات للظباط كنت بقول لهم كده، اللي بيستمد شخصيته من الكرسي بيبقى زي الكرسي. ليه؟ لان الكرسي بيروح هو بيتدمر، بيجيله شلل، بيجيله جلطه في المخ، بيموت، بيجيله اي حاجه الكلام ده. عشان كده بره في الخارج يقول لك ايه؟ الاسلوب الجديد انك انت تشينجينج ثرو انسايد، تغيير نفسك من الداخل مش من الخارج. الخارج مش هو اللي بيعملك، انت اللي بتعمل الخارج، انت بتنقل الزيتين وبتنقل الزيتين. الكرسي ما بيعملكش، انت اللي بتعمل الكرسي. فهنا المساله نتعلم من الدرس ده انه ما تبقاش عبد الشهره ولا عبد الكرسي، لان بقوانين الحياه الانسان هيسيب الكرسي وهيسيب الشهره، فانت لازم يكون فكرك ارحم من كده. طب بنيجي بعد كده لقصه انا مش عايز اطول لان في نقطتين عايز بس اتكلم. على فكره انا في نقطه مهمه جدا عايز اقولها بس بالنسبه لحنان. حنان اضافت لعلم النفس، واضافت لعلم النفس دون ان تقصد، دون ان تقصد. وانا عملت لي كتاب غير منشور اسمه الفروق الكبرى بين الرجل والمراه، وانا ضفت العباره بتاعت حنان اللي قالتها في مقال ليها، هي اضافت علم النفس دون ان تقصد. قالت ليها مقال كاتبه عن عنوان مقال ايه؟ المراه مخلوق فضائحي. قلت لها شكرا يا حنان اضفت لعلم النفس. فهنا لما قريت المقال خدت كلامها وسالت سيدات فضلات، هل فعلا المرأة مخلوق فضائحي بتميل انها تنشر فضيحه والكلام ده كله كده؟ سيدات فضلات جدا، فقالوا لي مين اللي قال الكلام ده؟ قلت لهم مش مهم مين اللي قال، بس هو فعلا كده؟ قالوا لي اه صح. المرأة فعلا. فقلت لحنان يعني نادر جدا لما المرأة تتكلم بصراحه، فهي حنان ميزتها صدقها في الكتاب، وده بيدي لها ميزه جامده جدا. لا يعني الكتاب ده على صوت انا استمتعت بيه استمتاع عادي. في كم احداث نفسيه غير عاديه. يعني في كم احداث نفسيه بالنسبه لسيكولوجيات شخصيات وكده متعدده غير عاديه. بنيجي بعد كده برضك بطله القصه هنا في قصه سلاسل الروح، ان بطله القصه بتهوى الحزن وبتقول هل يعقل عندما يقابل الرجل فتاه لاول مره ويتحدث معه؟ انا بقول هنا ان الراجل قابل فتاه هي قررت انها تنتقم جزء للرجال، وبعد كده استدعته الفندق وجابته، وبعد كده بعد ما استعدته للعمليه الجنسيه قالت اطلع. هو نوع من الانتقام. طب هي استفادت ايه البطله هنا؟ انا ما اعرفش. طب هتقطع العلاقه وخلاص. خيوط
خيوط اللعبه هنا بنت مسيحيه بتحب واحد مسلم وهو اساسا مصرحها بالجواز. هنا في غلطه بس سيكولوجيه بالنسبه للنفس البشريه. هو عارف انها مسيحيه واستمروا في قصه حب 3 سنين وطلب منها انهم يتجوزوا. لما جم يتجوزوا ابوها قال له تقبل ان اخوها اللي هو مسيحي يتجوز اختك المسلمه؟ فهنا هو مشي وانصرف. هي بتقول في القصه ان هي عارفاه 3 سنين وعاشروا بعض كتير. طب ما دام هي عارفاه 3 سنين وعندها مخاوف، طب ما سالتوش ليه خلال ال3 سنين دول ان ممكن يبقى في منع في الدين ولا لا؟ يعني هل انت ترفض ولا لا؟ وبالذات ان هو عارف انها مسيحيه وهو اللي فاتحها في الجواز. هنا المنطق السيكولوجي مش ماشي مع بعض. لان الراجل بعد كده سابها لما ابوها قال له هذا الكلام. لكن انا هنا التايتل بتاع القصه ملوش علاقه بالموضوع. تايتل القصه خيوط اللعبه. هو ما فيهاش لعبه. اللعبه الدين ما هي مش هو اللعبه. الدين مش هو اللعبه. هم رفضوا بسبب يعني عادات وتقاليد بسبب العقل. هنا في قصه مخلب امراه بتقول فيها ان يعني انه بالنسبه لمخلب الامراه ديت انه امراه صحفيه واستضافت ضيفه ليها والكلام ده كله، وجوز الصحفيه دي متسلط عليها. جوز ده المتسلط على الصحفيه ده اتصل بمراته مع الضيفه دي، فالضيفه دي ليها رد فعل عنيف، فلما خدتها تستضيفها في بيتها الراجل المتسلط مسيطر على زوجته وقرفها في عيشتها يعني. فلما الصحفيه اول ما دخلت الضيفه دي لما دخلت عندهم البيت قالت له انت ازعجتنا. فهنا الموقف ان هي صغرت حجم الزوج قدام مراته. لكن مش ده هو الراجل ضحك قبل الموقف بتاعه. لكن هل ده يقتضي ان هنا بقى بالنسبه للسلوك الجنسي، هل ده الموقف اللي عملته الصحفيه مع زوج الست، ان هي لما دخلت البيت زعقت له وقالت له هو انت بقى فزعتنا من التليفون وكده، والراجل راح يعمل لها الضيافه وقدم لها الضيافه. هو الموقف ده صغر الزوج قدام زوجته. لكن هل ده معناه ان ينقلب الموقف في غرفه النوم وتبقى هي ساديه؟ السلوك الجنسي لا يتغير بسهوله. وبالنسبه يعني السلوك الجنسي لا يتغير بسهوله. مش من الموقف ده اللي يخلي الزوج يتغير، ينتقل من سادي الى مزوج. لانها بتقول يعني مدت رجلها انه هتبقى بقى ايه تدشن العلاقه الجديده تبقى هي اللي مسيطره وكده، ومدت رجلها عشان يكبر رجليها وكده. ده مع المنطق السيكولوجي مش بين يوم وليله، وما هوش الموقف المهين قوي اللي هان الزوج. دي كلها بتقول انت ازعجتنا بالتليفون وكده يعني. نرجع للقصه اللي هي اتحذفت من الكتاب اصلا. انا القصه قريتها ليه شوكولاته بالحليب. القصه انا قريتها على الفيسبوك، هي ممنوعه من الكتاب مش موجوده في الكتاب اصلا. القصه بتدور حول فتاتين في الجامعه، واحده سمراء وواحده بيضاء، الاثنين دخلوا في علاقه جنسيه شاذه. هي القصه اتمنعت. طب ما الشذوذ الجنسي موجود في الدنيا كلها وكتب وصحف بتكتب عنه. بقى جنسيه مثليه معروفه، يعني جنسيه مثليه سواء بين بنت وبنت او بين راجل وراجل. لكن هي بينت بعد في حاجه، ان البنت دي بقى الشوكولاته بالحليب مقصود بيها الرمز للبنت السمراء والرمز للبنت البيضاء اللي دخلوا في علاقه جنسيه. هنا التعبير الرمزي مهم جدا. ولكن انا عايز اقول حاجه بالنسبه للسلوكيات دي. بالنسبه للسلوكيات الشاذه دي، السلوكيات الجنسيه الشاذه دي، احنا لازم نعرف الانحرافات الجنسيه لا تعالج، مالهاش علاج. واللي يقول لك انا عالج لك انحراف جنسي مالوش علاج. طب اللي يسال ليه مالوش علاج؟ اقول لك ليه؟ لان هو اساسا عباره عن ان هي رابطه شرطيه بين مثير واستجابه. الرابطه الشرطيه دي ارتبطت في الجهاز العصبي في المخ، الاشباع عن الطريق ده. وفي الاول بيبقى ايه؟ في الاول بيبقى اختيار شخصي. طب لما نيجي نقرا الاديب ونقول طب البنتين دول المنحرفين دول هل ليهم علاج؟ لا، ما لهمش علاج، ما بيتعالجوش. ليه؟ لان ده اختيار شخصي، والانسان زي الواحد يكون ايه ما بيحبش الاكل الا الاكله دي. فهنا المساله مساله ما نحطش لما يجي حد يقول لي بقى عايزين ايه؟ عايزين نعالج الانحرافات الجنسيه اللي موجوده، اقول له انت بتحلم. لا بينفع معاها وعي، ولا بينفع معاها ارشاد، ولا بينفع معاها تدريب، ولا ما بينفعش الكلام ده كله. وبالتالي هنا في نقطه مهمه. عايزين نتجنب السلوكيات الغلط دي بتبدا من التربيه في الاول. عشان كده علماء الغرب، بعض علماء الغرب لما حاولوا ان هم يجوزوا، انا بدي المعلومات دي عشان نبقى فاهمين اللي بيحصل. الادب زي ما احنا عارفه، الادب مرتبط بالواقع ولا لا؟ الادب انعكاس للواقع. عشان نفهم علماء الغرب بره، بعض علماء الغرب بره لما قالوا ايه؟ لما قالوا ان الشذوذ الجنسي ده مش شذوذ، ده عباره عن جينات منحرفه. فاحنا بنرد عليه بنقول له لا، كلامك غلط، ما تطلعليش بان ما تطلعليش بان الفرد المنحرف جنسيا ده نتيجه ان الجين عنده منحرف. لا، ده الجين اساسا انحرف لما هو اتصرف. لان احنا اتعلمنا حاجه، كل فكره وكل شعور بنشعره
بيحصل معاه تغير في جسمنا في الكيمياء بتاعتنا. فالناس الاضافه كده بقى الكارثه الكبرى ان هم لما بحثوا ورا العلماء اللي هم بيبرروا الشذوذ الجنسي وكده، لقوا العلماء دول نفسهم شاذين جنسيا. فحاولوا يبرروا عشان يدوا لنفسهم الوضع القانوني في المجتمع. هو يعني انا كده تقريبا برضه قصه انتقام من شاب حاولت قصه شعوب بلا رائحه، اهلها جبروها انها تتخطب لانسان لان كل فتره بيتقدموا على انسان بترفض وكده، واهلها اجبروها انها تتخطب لانسان هي ما بتحبوش، وبعدين ليله ما جم يعملوا خطوبه والكلام ده كله اتصلت بيه ودمرته وقالت له انا اسفه الجواز اسمه نصيب. هو نوع تاني انا بعتبره نوع تاني من الانتقام من الرجال. اخر قصه عندنا اللي هي الكذب على الرجال، ان هي ان البطله كانت في علاقه مع شخص، العلاقه بتاعتها دي مع شخص هو قال لها عن كل تجاربه الجنسيه، وهي مجرد انها تصحته تجربه عاطفيه واحده قلبت الدنيا وسابها. فبتقول له ليه ما بتدينيش المبرر الحق؟ انت ليه كذا تجربه؟ انا ليا تجربه واحده. فمن ساعتها قررت البطله انها تحتال الكذب على الرجال. طب هنا بنقول لما الانسان بيكون شخصيته ضعيفه اللي قدامي بيغيرني للاسوء. يعني نفهم في قصه الابطال. يعني الانسان لما يخليني انا لما الانسان لما امر بتجربه عاطفيه والتجربه دي اذتني واتحول انتقم من الجنس كله، ده انا كده اذيت نفسي. صح ولا انا غلطان؟ ما استمتعتش بحياتي، وفي نفس الوقت لما يجي انسان يخليني احتال الكذب عشان هو انسان كده، فده بيخليني ان انا اللي ببقى خسران. لكن انا في سؤال بقى انا عايز اساله لحنان بديع، انا يعني قدامي نص دقيقه، عايز اساله لحنان بديع. هي زميله وصديقه انا بعتز بيها، ومقالاتها دايما كانت يعني بتتسم بخفه الدم. فانا بس يعني مجرد سؤال كده نوع يعني من المناقشه. انا قريت بيها مقال من مقالاتها المشهوره، كتبت المقال ده وقالت فيه ايه؟ يعني قالت فيه عن الرجاله ما قاله ملك في الخمر. فانا لما قريت المقال يعني هو قلت يعني هي تكاد تكون في المقال عايزه توقف الرجاله كلهم في ميدان عام تضربهم بالنار. فانا لما قريت المقال صراحه زي ما هي كده ضحكت، انا ضحكت. وقالت ايه وحلمت في المقال بقى حلم بعيد المنال، يعني يا سلام لو الدنيا دي كلها ما فيهاش رجاله. فانا السؤال بتاعي دلوقتي حنان قدامنا ما فيهاش رجاله، مين اللي كان هيناقش لك الكتاب؟ ومين اللي كان هيطبع لك الكتاب؟ ومين اللي كان القعده دي كلها يعني؟ مين كان هيدير النقاش؟ ومين كان هيحضر الموضوع؟ الكتاب ده عمل انثوي بحت، ولكن كل اللي ساهموا فيه رجال. شكرا لكم جزيلا والباب مفتوح. شكرا للدكتور اشرف ابو السعود. الدكتور اشرف ابو السعود هددني بالاطاله قبل ما نبتدي، ولكنه لم يطيل كثيرا، بعض الدقائق مقدور عليها. دكتور انت استمتعت وقلت انك استمتعت، وانا لا استغرب استمتاعك. انتم معالجين نفسيين تستمتعوا وين في عقد نفسيه واشياء شاذه واشياء مش طبيعيه تستمتعوا في كتاب. وللاسف كان متوقعين حضور السيد احمد عاشير مدير اداره المطبوعات والنشر في وزاره الثقافه، وكانت فرصه لحتى نناقشوا في هذا الموضوع، موضوع منع شوكولاته في الحليب، وبوجود الدكتور اشرف المتخصص في هذه المجالات. حنان بدها تعلق على شيء، تفضلي. لا أنا بس بدي أعلق على الدكتور الأستاذ أشرف أبو السعود بخصوص التحليل النفسي. يعني هو حلل الموضوع من ناحية نفسية، إنه ممكن يكون سيكولوجيا اللي كتبته مش واقعي، بس في الحقيقة أنا مش وظيفة الكاتب برأيي إنه يحلل شخصياته من ناحية نفسية أو يعلمنا القيم والأخلاق أو حتى يبدي رأيه في القضية. أنا وظيفتي ككاتبة إني أنقل الواقع بصدق وحقيقة. يعني كل ما كنا صادقين بنقل الشخصيات نحن بنكون مبدعين. الشخصيات اللي أنا كتبتها من الواقع الحقيقة الخيال ما كان له كثير دور غير بالأسلوب وشوية ردوش، لكن هي شخصيات واقعية. فيمكن علم النفس صار المفروض إنه يخترع أمراض وعقد جديدة أو يشوف ليها شخصيات عم تتصرف بهالطريقة. وأعتقد هذا ما أشرت إليه في ديوانك، قصص واقعية ومن الواقع. لو كان في ناقدة في الجلسة كانت صفتك بهذه النقطة بالذات، وعلى الأقل خرجتي من فوق الذكورة إلى امرأة. بالضبط. يعني هو أشار في القصة تبعت الموت مثلا
انه مش منطقي ابدا انه الانسان يصاب بالجمود. لا، المرأة الناقدة ستخفف عنك عبء ان تدافعي عن نفسك وعن كتابك. نعم، لا على فكره انا مش عم دافع، انا بس عم بقول انه من وجهه نظري كيف كان الموضوع، عرفتي كيف؟ فمثلا قصه الموت بالفعل هي واقعيه، وما بعرف شو علم الناس ممكن يحللها، هي صدمه نفسيه، انفصال عن الواقع. كل انسان بيعبر عن حزنه وفرحه بطريقته على فكره، مش كل الناس بتبكي ولا كل الناس بتضحك. بالنهاية الإبداع هو الذي يبقى، والمحلل النفسي يعطي درس للآخرين. بالضبط، يعني ان كان صح من ناحيه نفسيه او غلط انا نقلت اللي صار. بس انا هسجل حاجه تفضل. هسجل حاجه بامانه حنان اضافت لعلم النفس دون ان تقصد، وانا اعترف بده، اضافت لعلم النفس دون ان تقصد. قصصها سريه ولا صدقني مش عشان فيها عقد، علشان فيها صراع. فانا بصيت للجانب النفسي المتخصص اللي بيفيد الناس، عشان كده كنت بقول في بعض تعليقاتي اننا نتعلم، ما يبقاش الانتقام، ما يبقاش الكلمه، ما يبقاش كده. شكرا. هي مفاجاه يمكن تكون انا كتبت انه القصص مش قصصي انا شخصيا، لكن هي القصه الوحيده اللي قد تكون تقريبا يعني من تجربتي الشخصيه. تفضل. دكتورة صمادي سبقتني في فتح النقاش الصالح، فشكرا لها. دائما صداقة. يسرنا أن نفتح لمدة 10 دقائق أو أكثر مجال النقاش معكم عبر نفس الموضوع، وأتمنى أنه ما نطلع عن إطار الموضوع. تفضل أستاذ حسن، تفضل. شكرا. أنا أتمنى كل شخص يعرف عن نفسه ويتفضل. حسن علي دبا، صحفي، يكفي. الحقيقة أني أتجاوز الشكر للنادي وللمتحدثين إلى أن أثني على كلام الأستاذ الفاضل الدكتور عبد القادر على ما استنبطه واستنتجه ونقده من النص الشعري أكثر من النص النثري. أتوقف عند الصمت الصارخ وأجده معبرا كثيرا من خلال متابعتي للشاعرة منذ نشرها في صفحات الراية منذ البدايات الأولى ربما في هذا السياق. أختلف مع الأخ الدكتور أشرف تماما من موقعي كناقد. الأدب واقع أو معبر عن الواقع، هذا تم تجاوزه نقديا من أربعينات القرن الماضي. يعني في كتب ونقاد وكل هذا نحن تجاوزنا أن يعبر الأديب عن الواقع، ولكنه يرى الأشياء بعيون أخرى. يضيف لعلم النفس، بل ربما هو أدرى بالنفس الإنسانية من المتخصص في علم النفس. هكذا تعلمنا منذ السنين الأولى في النقد الأدبي، وبالتالي لك حريتك في أن ترى، ولكن أنا كناقد أيضا لحريتي في أن أرى أن الأديب لابد أن يرى ما لا يراه الآخرون. هكذا، وكما قلت في هذا النادي من قبل أني لا أصدقه ولا أكذبه إذا قال أني أريد كذا. يعني دعها من تقول إن يعني هذه القصة تعبر عن تجربة ذاتية أو لا تعبر، أنا لا أنظر إلى هذا، لكن ربما أضاءت لي الطريق في رؤيتي للنص، لكن النص ملكي